السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى ان اموركم كلها تكون على خير وبخير ان شاء الله. فترة طويلة ما حطيت شي فيديو. المهم راني شربت بزاف ديال الدويات هاد النهار باش نقدر نهضر وانني نقدر نصور لكم هاد الفيديو، حيت تالي توحشت نحط فيديو في يوتيوب. المهم احساس في شكل الا كنتمنى انني ما تسمعوش داك صوتي باش تقدروا تتبعوا معايا، حيت تالي راني شربت بزاف ديال الدويات باش انني نقدر نصور لكم هذا الفيديو هاد النهار. الا هاد النهار طونك اننا في العطله ونورمال ما نقدرش نصور لكم حيت كنت بعيده بزاف طول ديال هاد لا سيمين. دونك كنت باغا كنت حاطه بلان انني ندير معكم كل نهار مراجعه ديال الدرس بالتمارين وبوطنيات باش تكتشفوا بزاف د الحاجات. ما كتبش. المهم مادام اننا هاد النهار نهايه العطله للاسف، فنخدموا هاد التمرين هذا ونخدموا شي تمارين الا قدينا على حساب صوتي على حسب الا قدينا كاملين اننا نخدموا تمارين. دابا غنبداو بالشيمي، غنخدموا 3 ديال التمارين في الشيمي، بوي نرجعوا للفيزيك ونخدموا تمارين في الفيزياء صافي. دونك على بركه الله نبداو. عندنا هنا اول تمرين كيقول لك نحضر خليطين تركيبهما كالتالي. الخليط الأول يتكون من في اللي هي 10 مليلتر من الماء الأكسجيني، التركيز ديالو 0.50 مول بار لتر. دونك باش تتبعوا معايا انا حيت كنشوف التليفون I'm sorry هكا باش نتبع معاكم صافي. قال لك يتكون من حجم في اللي هو 10 مليلتر من الماء الأكسجيني، التركيز ديالو 0.50. دونك أول خليط، يعني عندي الخليط الأول والخليط الثاني، غنجي نحط هنا الخليط الأول وهنا نحط الخليط الثاني. شكر سمتو. المهم هذا نحطو خليط واحد وهذا الخليط جوج. دونك عندي هنا قالك كيتكون الاول من في اللي هي 10 مليلتر، في ديكال 10 مليلتر من الماء الاكسجيني صافي. التركيز ديالو سي اللي هو 0.50 مول بار لتر. عند كل حجم في بريم فيه في بريم اللي هي 20 مليلتر، وشحال فيها ديال سي بريم ديالها التركيز ديال البوتاسيوم اللي هو سي بريم اللي هو 1 مول بار لتر صافي. نمشيو للخليط الثاني اللي فيه في اللي هي 10 مليلتر من الماء الاكسجيني، التركيز ديالها سي اللي هو 0.50 مليلتر، وفيها في سكوند اللي هي 20 مليلتر من محلول يودور البوتاسيوم، التركيز ديالو سي اللي هو 0.5 مول بار لتر. كنلاحظوا بانه هنا الى ولينا قرينا كنلقاو بانه يتكون من حجم من الماء الاكسجيني من يودور البوتاسيوم، من الماء الاكسجيني من محلول يودور البوتاسيوم. دونك المكونات، اول ملاحظه هو ان المكونات اللي عندي في الخليط الاول هي نفس المكونات اللي عندي في الخليط الثاني. اول حاجه نتفقوا عليها ان المكونات اللي عندي في الخليط واحد هي نفس المكونات اللي عندي في الخليط رقم 2. داكوغ، ولكن اجي نشوفوا واش التراكيز نفسها. عندي هنا 0.10 10 مليلتر في 0.50، 10 مليلتر في 0.50 بين الماء في الماء الأكسجيني. هانتم يتكونوا من الماء الأكسجيني، يعني نفس التركيز ونفس الحجم بالنسبة للماء الأكسجيني في كلا الخليطين. نشوفوا واش بالنسبة لليودور البوتاسيوم لا ميم شوز. يودور البوتاسيوم كنشوفوا بانه هنا عندي 20 مي هنا عندي سي بريم اللي هي 1 مول وهنا غير 0.5. دونك ماشي نفس الحجم، ماشي نفس التركيز، الوغ بانهم متماثلين، يعني نفس الحاجه
سي لا ميم شوز بالنسبه لاش بالنسبه للماء الاكسجيني، ولكن هما مختلفين من حيث محلول يودور البوتاسيوم. دونك هادو اول ملاحظات كنديروهم قبل ما نبداو قراءه الاسئله. دونك اول حاجه كنستخرجوها من النص فقط، وي عاد كندوزو الاسئله. قالك ودرجه حراره الخليط هي 20. المهم قالك اكتب معادله تفاعل الاكسده اختزال الذي يحدث في كل خليط. يعني في كل خليط شنو كيحدث؟ في كل خليط اكسده اختزال، عندي الماء الاكسجيني وعندي يودور البوتاسيوم. اول حاجه ديال يودور البوتاسيوم ديال الماء الاكسجيني هي الاي 2 اكو اي موان اكو. هذه المزدوجات نورمالمون كيكونوا معطيين او لا نورمالمون كيكونوا معطيين، ولكن الماء الاكسجيني يودور البوتاسيوم يقدر في الكونترول ما يعطيكمش البروف، يقدر ما هذا حيت شي حاجه اللي هي باينه كتخدموا بها ديما. داكوغ. بالنسبه لليودور البوتاسيوم نعطيو H2O2 اكو، وهنا نورمالمون سي H2O ليكيد صافي. دونك قال هنايا عندي اول حاجه نكتب معادله تفاعل اكسده اختزال ديالاش عندي ديال الماء ديال الماء الاكسجيني ويودور البوتاسيوم. نبداو بيودور البوتاسيوم. يودور البوتاسيوم يعني انه هو الاموان، دونك هذا هو اللي يتفاعل. الوغ الاموان كي كنديروا لها هكا وكنحط الاي 2 ونورمالمون هادو ضروريين اكو ما تكتبوش راه كيتنقصوا من نقطه صافي. بوي شنو كنبقى لي؟ كيبقى لي كنوازن من حيث العدد اولا ثم من حيث الشحنه. اول حاجه ديما كنديرو هو اننا الموازنه من حيث العدد ومن بعد من حيث الشحنه. دونك من حيث العدد شنو عندي هنا اي وهنا عندي 2. دونك نورمالمون بما ان هنا عندي جوج ديال الاي هنا خصها تكون عندي جوج ديال الاي. دونك شنو خاصني ندير؟ خاصني نضرب في جوج بكل بساطه صافي. ضربت في جوج هنا وفي جوج هنا. شنو خاصني؟ وازنت من حيث العدد، خاصني من حيث الشحنه. حيث الشحنه هنا شنو عندي 2 هنا عندي جوج هيا، وهنا عندي 0 هنا عندي جوج هيا. هاد العدد هذا كيتضرب في هاد الشحنه هذه، هنا عندي جوج في الشحنه هنا عندي 0. دونك خاصني نزيد جوج الكترون صافي. ندوزو للثاني اللي هو اللي هو الماء الاكسجيني. الماء الاكسجيني يعني H2O2. دونك H2O2 وهنا هنحط H2O ومن بعد اكو ليكيد وكنحط انصاف المعادله. من بعد شنو كندير؟ كنحاول نشوف واش هادشي موازن من حيث العدد ثم من حيث الشحنه. دونك اول حاجه كنبداو هي من حيث العدد. دونك من حيث العدد غنحط الاش هكا ونحط الاكسجين هكا صافي، ونجي نحط هنا الاش ونحط الاكسجين. بالنسبه للناس اللي كيعرفوش كيفاش شحال عندي الاش هنا 2، شحال عندي الاكسجين جوج، شحال عندي الاش جوج، شحال عندي الاكسجين 0. نورمالمون الاش بحال اكسجين عندي هنا جوج وهنا عندي 0. دونك خاصني انني نزيد هنا جوج. كي غندير لها يسوفي انني نضرب هنا في جوج صافي. ضربت هنا في جوج يعني ولات عندي جوج الاكسجين ها هي، ولات عندي جوج في جوج 4 ديال الاش او. هنا قديت الاكسجين ولا عندي مقادت مي لقيت مشكل في الهيدروجين. عندي هنا جوج هنا عندي 4. الهيدروجين ما فيهش مشكل، علاش؟ حيت يمكن لي نزيدو ونقصو ما كيلقاعليش فيه مشكل. دونك شحال خاصني الهيدروجين هنا عندي 4. دونك شحال خاصني نزيد الهيدروجين جوج. دونك يسوفي انني نزيد هنا 2H+. شحال ولا عندي ديال الهيدروجين 4 ها هي جوج وجوج هي 4 ها هي، وجوج الاكسجين ها هي
4 الهيدروجين 2 الاكسجين ولاو كيف دونك دابا انا وزنتهم من حيث العدد. دونك شنو هندوز الخطوه اللي موراها وان نوازنهم من حيث الشحنه. دونك نوازنوه من حيث الشحنه. هنا عندي 2 هنا عندي 0 ما كاين والو. هنا عندي 2 سي بون. هنا عندي 0 دونك هنا يسوفي انني 2 بلس يعني هنايا عندها 2 بلس الا بغيت نحيد هاد البلس هادي باش يولي لي بحال هذا محايد 0 يسوفي انني نزيد 2 الكترون. وكتعرفوا بان لي الكترون هما سالب بحال اللي كتنقص 2 يعني ان عندي 2 بلس يعني بحال الا زائد 2 دونك انا درت لهم هنا ناقص 2 دونك الا زدت هنا 2 الكترون بحال درت لهم ناقص 2 وكتخرج هكا. دونك المعادله كي كتولي عندي 2 H2O2 لا H2O2 بلوتو ما كاين لا جوج حتى شي حاجه هنا درنا والو بلس 2H بلس شحال جبنا زدنا 2 الكترون شحال عندي 2H2O ليكيد اكو. دونك هذه هي المعادله ديالي ديال الماء الاكسجيني. وهنا نجي نكتب هذه هنايا 2 اي موان اكو هي I2 اكو بلس 2 الكترون. قال لك اكتب معادله تفاعل الاكسده واختزال تحدث في كل خليط. في كل خليط عندي معادلات ديال الماء الاكسجيني يضر البوتاسيوم. الماء الاكسجيني يضر البوتاسيوم يعني المعادله هذا هي نفس المعادله هذا. الوغ دونك نجمع هادو نشوف شحال عندي هنا 2 لي الكترون هنا 2 لي الكترون دونك هي موازنه. دونك j'obtiens H2O2 AQ plus 2H plus 2I- AQ كتعطيني لا باش بديت هنا بالاش 2 2 بدا لي بهنا باش كمل هنا. بديتي ب 2 هنا غتكمل باش بدينا هنا فهمتي. باش ما بديتي هنا ها نتوما باش ما بديتو ما فهمتش مابقاش كيبان علاش. سير باش ما بديتو هنا كتبداو هنا يعني بديت بهذا غنبدا بهذا بديت بهذا ونكمل بهذا يعني بديت بهذا سي بون. دونك باش نكمل بهذا 2H2O ليكيد بلس I2 اك كتكون هذه هي ليكواسيون ديالي فينال وكنكون جاوبت على التمرين الاول. داكا دونك كندوزو للتمرين السؤال رقم 2 اللي قال لك فيه نطلعو هذا دابا نطلعو هكا نديرو هكا يلا. قال لك التمرين السؤال الثاني دونك هذه الثانيه عاد الثالث انا غلطت غير في النقل ديال الكتابه. قال لك احسب التركيز البدئي لكل متفاعل في كل خليط. دونك اول حاجه لامسه هذه شحال ديما درناها سي بون. نقلو عندي المعادله النهائيه اللي عندي اللي هي H2O2 AQ plus 2H plus 2I- AQ كتعطيني 2H2O liquide plus I2 AQ. دونك هذه هي المعادلة ديالنا. قال لك احسب التركيز البدئي لكل متفاعل في كل خليط. نبداو بالتركيز البدئي ديال H2O2. التركيز البدئي ديال H2O2 الناس اللي ما كيعرفوش كيفاش كنحسبوا التركيز هو نورمالمون سي تركيز كونسونطراسيون ديال شي حاجه هي ان ديال داك الاكس سور لو فوليوم صافي. دونك انا عندي هنا نحسب H2O2 التركيز البدئي لمتفاعلات في كل خليط. ها نتوما
يعني الخليط الاول الخليط الثاني. انا نبدا بالخليط الاول. شنو بديت نحسب الاش 2 او 2. الاش 2 او 2 قلنا بانها كيف هنا دونك انا غادي نحسبها اون سول فوا. يعني الاش 2 او 2 اللي هنا هي نفس الاش 2 او 2 اللي هنا. هي الماء الاكسجيني ها هو 10 مليلتر 0.50. 10 مليلتر 0.50. دونك سي لا ميم شوز بجوج بهم. دونك انا هاد التركيز هذا انا نحسبه للخليط الاول والثاني. هذا بالنسبه للخليطين. صافي. دونك شنو هي ان ديال H2O2 على في ديال H2O2. يعني لو في توتال ديال الخليط. صافي. دونك اجي ان هي سي في في هنايا في توتال شنو هي في ديال الخليط ككل. شنو هي في ديال الخليط ككل؟ هي في هادي بلس هاد لو فوليوم هذا. يعني هذا دونك هاد الخليط الاول شحال فيه 10 و20. دونك هنا راه عندي 30 مليلتر. الا بغيت نقد هاد الكتابه هادي ديال هاد الخليط غنكتب لكم بان لو فوليوم توتال اللي هو 20 زائد 10 اللي هي 30 مليلتر وعنده كونسونطراسيون اللي هي 0.50 و سي بريم ديال الاخر اللي هي 1 مول بار لتر. مول بار لتر. دونك لو فوليوم توتال هو هاد لو في بلس هاد لو في بريم. دونك هنا كنتمنى انكم تكونوا فهمتوها. دونك هنا في بلس في بريم. صافي. دونك يبقى لي فقط تطبيق عددي اللي هو سي هي الكونسونطراسيون ديالي. لا كونسونطراسيون ديالي شحال هي 0.50. ما عندي حتى شي حاجه نحولها حيت المول مول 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 كلشي محول. يعني كان شي حاجه تحول خصنا نحضيو معاها. صافي. دونك هي 0.50 مضروبه في لو فوليوم اللي هو 10 مليلتر سور 10 بلس 20 اللي هي 30 ديريكتومون. ممكن نكتبو توجور H2O2 كتعطيني التركيز ديال H2O2 تطبيق عددي 1.7 10 أس ناقص 1 مول بار لتر أولا 1.7 10 موان 1 مول لتر موان 1. حيت كنلقى مشكل بانه بزاف لدابا ما كيفرقوش بين هذه وهذه. كيقولك بانه كاين كيقولك لا هذه بوحدها وهذه بوحدها. غلط. راه هذه هي هذه. الليتر كيطلع لنا راه مقام كيطلع لتر موان بكل بساطه. يعني ماشي شي حاجه اللي صعيبه وبزاف اللي كيلقاو فيها المشكل. دونك باش نيفيتيو الصداع انا غنبقى نكتب لكم هكا. غنبقى نكتب لكم مول لتر وندير لكم مول لتر موان باش تدخل لكم للدماغ ديالكم. حيت تيلمون بزاف الناس ما كتدخلهمش للدماغ ديالهم. الوغ مول بار لتر هي مول لتر موان سي لا ميم شوز. يلا ندوزو دابا للايموان. ياك نحسبوا الايموان. تركيز الايموان بالنسبه الى خليط ناخذوا الخليط الثاني. يلا نبداو بالخليط الثاني ولا الخليط الاول؟ نبداو بالخليط الثاني. يلا بالنسبه للخليط الثاني هانتوما الايموان شحال شنو هي سي في سور لو عندي لها هي ان سور في. ان شحال هي سي في شنو سماونا في الخليط الثاني. الخليط الثاني ها هو عندي شنو هي سي بريم سي سكوند في سكوند. كنقولوا في سكوند سي سكوند. داكور هاكا على لو فوليوم شحال هو في بلس في سكوند. هانتوما كتنتبهوا تلاحظوا بان هادشي راه ساهل بسيط ماشي شي حاجه اللي هي كبيره كاع. دونك كيبقى لنا تطبيق عددي سي سكوند اللي هي 0.5 في سكوند اللي هو 20 مليلتر. وديما غنحطيو الا كانت شي حاجه تحول خاصنا التحويل. دونك عندكم
في اللي هي 10 بلس 20 توجور اي موان. تركيز الاي موان شحال غادي يعطيني؟ 3.3 10 موان 1 مال لتر موان 1. يلا ندير لكم هكا صافي. لامسه فريبون اولا لمياء صافي. دونك انا خرجت بالنسبه للخليط الثاني. نمشيو دابا خديتها بالنسبه للخليط الثاني، نديرو بالنسبه للخليط الاول. بالنسبه للخليط الاول رقم 1. بالنسبه للخليط الاول فانني ايمون تركيز الايمون شنو هو نورمالمون سي في ان سي سي بريم في بريم. كنظن نتمنى تكون كتبان لكم هانتوما سي بريم في بريم. الوغ دونك هي سي بريم في بريم على في بلس في بريم على في بلس في بريم اللي هي تطبيق عددي اللي هو 1 فوا 20 sur 10 plus 20 c'est 20 sur 30 c'est 2 sur 3 c'est 6 7 10 moins 1 mol par litre. دونك انا هنا عندي 6.1 6.7 3.3 هانتوما 10 أس ناقص 1 10 أس ناقص 1 10 أس ناقص 1 كلهم خرجنا هكا. اجي نكملوا هذا. قال لك احسب التركيز البدئي لكل متفاعل. المهم حنا حسبناه. قال لك اعطي تفسير للملاحظات التجريبيه. شنو هما الملاحظات التجريبيه؟ انا اليوم نقراو التمرين. قال لك الخليط الاول يتكون من هذا الشيء، المهم الخليط الثاني هذا الشيء. يلاحظ، تبعوا معايا، يلاحظ ان ظهور هذا اللون يكون اسرع في الخليط الاول. يعني اللون البني كيتلاحظ انه كيكون اسرع في الخليط رقم 1. دونك كيبان اللون البني كيبان في الخليط رقم 1 اسرع في الخليط الاول. يعني ما قالش بانه ما كيبانش في الخليط الثاني، راه كيبان في الخليط الثاني، ولكن بانه في الخليط الاول كيبان اسرع من الخليط الثاني. قالك يلاحظ ان ظهور هذا اللون، يعني اللون البني، يكون اسرع في الخليط الاول. جا لهنا وقالك اعطي تفسير للملاحظات التجريبيه. علاش كيبان في الخليط الاول اسرع من الخليط الثاني؟ شوفوا هنا الا جينا لاحظنا لقاو بانه ابر هذه لانها نفس الحاجه، هذه سي لا ميم شوز بالنسبه ليهم بجوج. دونك بعدنا ما نقارنوا، ما عندنا ما نجبدوا منها حتى شي حاجه. غنجيو لهنا، هذا بالنسبه للخليط الاول وهذا بالنسبه للخليط الثاني. نجيو نشوف في الخليط الثاني لقيت 3.3 في 10 أس ناقص 1. الخليط الاول لقيت شحال؟ لقيت 6.7 في 10 أس ناقص 1. دونك هنا الاي موان ديال الخليط الاول كبر من اي موان ديال الخليط الثاني، كانها الدوبل ديالها. شوفوا هنا 3.3 الدوبل ديالها هي 6.6. نورمالمون لو فوا 2 غتعطيكم 6.6، هذه 6.7، يعني تقريبا الدوبل ديال التركيز ديال هذا، الدوبل ديال التركيز ديالو. دونك اللون اللي كيظهر في الخليط الناتج عن تكون ثانوي اليودور في الماء كيكون اسرع في الخليط الاول، لان تركيز الايونات اليودور فيه كيساوي ضعف تركيز ايونات اليودور المتواجده في الخليط الثاني. بكل بساطه يعني علاش كيبان اللون البني في الخليط الاول، علاش اللون البني كيبان في الخليط الاول سرع من الخليط الثاني؟ بكل بساطه لان تركيز ايونات اليودور في الخليط الاول ضعف لو دوبل ضعف تركيز ايونات اليودور في الخليط الثاني بكل بساطه.
وكنكونوا هنا سالينا التمرين الاول وهندوزو للتمرين الثاني. وكنتمنى انكم تكونوا استفدتوا والجميع اسئلتكم ما تنساوش تقولوها لي. ما فهمتوش اي حاجه مرحبا بها في انستغرام لم يأس صافي، كنجاوب على جميع تساؤلاتكم، اولا في لاباج فيسبوك ديالنا الباك في يدينا. الباك في يدينا وان شاء الله هذا العام غادي يكون في يدينا. دونك بتوفيق الله سبحانه وتعالى وبدعواتكم وتشجيعاتكم دونك وبخدمتكم سورتو. الوغ نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. سمحوا لي راه صوتي صافي كنحس بيوصل للتالي ديالو ما قاداش نزيد. دونك هاني نشرب تريتمون اكثر. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. سلامه.